السلام عليكم. L'Algérien يقعد Algérien كيما قال هذاك تاع الاخر 406 تقعد 406. سبحان الله، les Algériens يخرجوا même برا لاوروبا ولا الاخر وما يديفلوباوش فكريا، ما يديفلوباوش. لا اله الا الله محمد رسول الله. باش تروح انت لاوروبا، لفرنسا، عايش في فرنسا، situation تاعك كامل في فرنسا، تاكل وتشرب في فرنسا وتخدم في فرنسا وكل حقوقك في فرنسا، زعما بالنفاق تولي جزائري. يا اما البارح في صاله كبيره les Algériens بالملايين يعيطوا جزائر يا اما، جزائر يا اما، vive l'Algérie، زعما تحيا الجزائر، vive l'Algérie، على جال الانتخابات تاع فرنسا اللي ربحها الاخرين. وهو كنت تهز السلطات الفرنسيه تجي راح تهبطوا يولي يبكي بالدمعه، يبكي الدم، ماشي يبكي الاخر. علاه تبكي الدم يا اخي؟ انت تحب l'Algérie وراك تقول vive l'Algérie، لا هارب منها اصلا. وراكم هادو كاين هنا يتمناو باش يعيشوا تما، كما قالها جلال بوسمينه هذا، قال لك مجتمع عايش النفاق الاجتماعي. نفاق اجتماعي هذا يسميوه نفاق اجتماعي. انا واحد من الناس ما نديرهاش يا خويا، اني عايش تما والاخر même نحب l'Algérie نشدها في قلبي، même نحب l'Algérie نشدها في قلبي، ما تدخليش البرباره. انتوما شعب منافق، عايش في فرنسا وتاكل في فرنسا وكلش في فرنسا، وراك باني حياتك في فرنسا وراح تبني حياتك في فرنسا وعاجباتك فرنسا وتقول vive l'Algérie. هذا نفاق، هذا نفاق، هذا نفاق. انا كنت جيت فرنسي نرحلك، اقسم بالله غير نرحلك خويا، نرحلك. هذا مكان يحيروك معادله، عييت نفهمها، عييت نفهمها انا، والله غير عييت نفهمها. وكانوا يديروها غير les Algériens. انا ما شفتش انا زعما يعيطوا vive ما على باليش شكون ولا اخر، ما شفتش غير les Algériens. مادام راهي عجبتك الجزائر وراك تحب الجزائر وما على باليش انايا وراك تحب تشخل البرباره، انت عندكم، انتم الشعب الجزائري عندكم نفاق اجتماعي برك، ما تحبوا لا الجزائر لا والو، تحبوا هكذا زعما. انتم تحبوا فلسطين، تحبوا يا اخي تحبوا فلسطين، بصح تحرقوا كل دول العالم، تروحوا même à pied تروحوا لها، في البحر تمشيو، وفلسطين ما تروحوا لها. شو تحبوا فلسطين؟ إيه، يحيرك، يحيرك الشعب هذايا، يحيرك، سبحان الله العظيم. ومهم كيما قال هذاك مصطفى واسمه المصلح الاجتماعي هذاك، ما تبهدلوش بينا قدام الجناس وما تضاربوش تما وما تنافقوش برك، ما تنافقوش تما وما تضاربوش بيناتكم، وما تضلوش تكريكيو بعضاكم وما تسرقوش بعضاكم وما تخونوش بعضاكم، بزاف علينا. وعاونونا بسكاتكم، parce que حنا خلاص الشعب هذا حلبنا له بلي شغل ما كانش principe. اللي عنده principe ما يروحش لفرنسا ويعيش في فرنسا وال situation تاعو في فرنسا واموره كامل في فرنسا ويقول vive l'Algérie زعما ويخرج ويسخن البربره. انا ما قلتلكش ما تحبش الجزائر، ما قلتلكش ما تحب الجزائر، بصح normal حب الجزائر بروحك بقلبك، اروح هنا وقول vive l'Algérie، ماشي تما و vive l'Algérie زعما و contre زعما الدوله من هيك وهما هازين العلامه تاع الجزائر والاخر تحيا الجزائر vive l'Algérie. وشنو هذه؟ وشنو هذه؟ كون حنا تجي اصلا هنا نقبلوها؟ كون حنا les Africains هنا يبداو يهز العلام تاع السينيغال ولا تاع مالي ويبدا يعيطوا بالملايين والاخر يرحوهم هنايا. يا سبحان الله العظيم، تحير.